الطاهرة من رحاب مسجد الشهيد علي إبراهيم بقرية أبو الغيط مركز القناطر الخيرية بمحافظة القليوبية. والتلفزيون المصري والإذاعة المصرية ينقلان صلاة الجمعة في هذه الأيام المباركة. الزميل إسماعيل ديويدار ينقلها لكم من أسرة المذيعين ومن أسرة التخطيط الديني علي مسعود السهيد من الإذاعة المصرية. أحبتي الكرام، ونحن في شهر ذي الحجة، هذا الشهر الذي هو من الأشهر الحرم، وقد خصه الله سبحانه وتعالى بالتكريم والتفضيل. وهذه الأيام العشر التي خصها النبي صلى الله عليه وسلم بأنها أفضل أيام الدنيا، وحث فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم على التهليل والتكبير في هذه الأيام المباركة. وهذه العشر أقسم الله بها في كتابه الكريم: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. نعيش في رحاب هذا الشهر الكريم، وخاصة في رحاب فضل العشر الأوائل من شهر ذي الحجة، مع فضيلة الدكتور ياسر رياتي وكيل أوقاف محافظة القليوبية، ويعرج بنا حول فضائل هذا الشهر الكريم وما تحدث القرآن عنه في فضائل هذا الشهر، وما ذكر عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبتي الكرام، والآن نستمع إلى خطبة الجمعة بفضيلة الدكتور ياسر رياتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي دعا عباده الركع السجود ليطوفوا بالبيت العتيق، فلبوا نداءه طائعين، ففازوا بالعزة والكرامة في الدنيا، وفازوا بالنعيم المقيم عند الله في الآخرة. نشهد جميعا أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، محب لمن أحبه ومطيع لمن أطاعه، من سأله ودعاه أعطاه، ومن توكل عليه والتجأ إليه كفاه، ومن تقرب إليه وذكره أعلى في الأولين والآخرين ذكراه. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وإمامنا وشفيعنا سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، النبي الأمي الحبيب المحبوب العلي القدر العظيم الجاه، خير من صلى وصام، وخير من حج واعتمر وقام. فاللهم بحق الشهر الحرام، وبحق البلد الحرام، وبحق المشعر الحرام، بلغ نبينا منا الصلاة والسلام. أما بعد، أحبتي في الله، سادة الأكارم، فضل الله على عباده واسع وعميم، وبركات المولى تبارك وتعالى ونفحاته وأنواره على عباده دائمة لا تنقطع أبدا. ومع هذا فإن الحق تبارك وتعالى من واسع كرمه ومن واسع جوده جعل لعباده في أزمنة متفاوتة، جعل لهم مواسم للطاعات. هذه المواسم تتنوع وتتشكل فيها ألوان الطاعات وألوان القربات. من هذه المواسم معاشر السادة الأعزاء، هذه الأيام التي أضلتنا والتي نحياها جميعا بفضل من الله ومنه، ألا وهي عشر ذي الحجة. هذه العشر التي أقسم الحق تبارك وتعالى بها في القرآن الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم:
والفجر وليال عشر والشفع والوتر. صح عن حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال في تفسير هذه الآيات: الليالي العشر عشر ذي الحجة، والوتر يوم عرفة، والشفع يوم النحر يوم العيد. وإذا أقسم الحق تبارك وتعالى معاشر السادة الأعزاء بشيء فإن الحق تبارك وتعالى يدلنا على عظم ومكان ومقام هذا الذي أقسم به الحق تبارك وتعالى، فإنه سبحانه وتعالى هو العظيم ولا يقسم إلا بعظيم. فقسم الحق تبارك وتعالى بهذه الأيام وتلكم الليالي إنه إنما ينبهنا على عظم مكانتها وجلالة قدرها، وينبهنا أيضا على ضرورة استثمار جميع أوقاتها في كل أشكال الطاعات وكل ألوان القربات. ولهذا صح عن حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال في الصحيح من حديث سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنه وأرضاه قال صلوات ربي وتسليماته عليه: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من عشر ذي الحجة. فقالوا: يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد إلا رجل خرج يجاهد بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. ومن فضل الحق تبارك وتعالى علينا أيضا معاشر السادة الأعزاء، كما يقول حكيمنا العربي المسلم ابن عطاء الله السكندري في فهمه وتبيينه لواسع كرم المولى تبارك وتعالى مع عباده، يقول لنا: علم سبحانه وجود الملل منك فلون لك الطاعات، علم أنك لا تصبر على كثرة الصلاة فقط أو على كثرة الصيام فقط أو على كثرة الصدقات فقط أو على كثرة الحج والعمرة فقط، فنوع لك في هذه الأيام أشكال الطاعات وألوان القربات ليدلي كل بدلوه وليدخل كل إلى رحمة الله من المدخل الذي يتناسب مع ما أعطاه المولى تبارك وتعالى. فلا يكلف الله نفسا إلا ما أتاها ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لهذا نجد الأعمال الصالحة في هذه الأيام متنوعة، ففيها الصلاة الواجبة وفيها الصيام المستحب وفيها الصدقة المندوب إليها وفيها أعمال الحج والعمرة وفيها يوم عرفة وفيها يوم النحر. كثر خير ربنا وفاض علينا في هذه الأيام. من الأعمال التي يستحب الإكثار منها معاشر السادة الأعزاء: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. كثرة ذكر المولى تبارك وتعالى في السراء والضراء. قال ربنا تبارك وتعالى: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. قال علماؤنا: الأيام المعلومات هي عشر ذي الحجة، فأكثروا من ذكر المولى تبارك وتعالى. من الأعمال الصالحة أيضا معاشر السادة الأعزاء يستحب صيام هذه الأيام أو بعضها، وإن لم تستطع فصيام يوم عرفة فإنه يكفر سنة ماضية وسنة آتية. من فضل هذه الأيام أحبتي في الله على من لم يستطع أن يحج إلى بيت الله الحرام، أقول لكم إن فضل الله واسع وكرم المولى تبارك وتعالى يسع الجميع. سيدنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم يريد أن يوسع لنا فضل المولى تبارك وتعالى فيقول لنا: من تطهر في بيته
ثم أتى إلى المسجد لا ينوي أو لم ينهزه إلا الصلاة أو سماع درس من دروس العلم في المسجد كان له أجر حجة وعمرة. أحبتي في الله، في هذه الأيام يوم عرفة وهو يوم العتق من النيران، يوم تسكب فيه العبرات وتقال فيه الذلات وتبدل فيه السيئات حسنات. وفي هذه الأيام يوم النحر وهو يوم تكافل وتعاون وتراحم. أحبتي في الله، ألا فلنكثر جميعا في هذه الأيام من أيام الطاعة ومن ألوان القربات، عسى أن ينظر إلينا ربنا تبارك وتعالى نظرة رحمة وعزة فيرحمنا ويعزنا. ألا فلتعلموا جميعا أحبتي في الله أنه ما نزل بلاء إلا بذنب وما رفع بلاء إلا بتوبة، أو كما قال التائب حبيب الرحمن: والتائب من الذنب كمن لا ذنب له. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين لا يعتريهم انصرام. نشهد جميعا أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله، عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. أما بعد أحبتي في الله، فإذا كانت هذه الأيام العشر هي نقطة بداية للمسلم ليتقرب إلى المولى تبارك وتعالى بأشكال الطاعات وألوان القربات، عسى أن يمن عليه المولى تبارك وتعالى بغفران الذنوب والعتق من النيران. فإن فيها إشارة أيضا أحبتي في الله لكل يائس أو لكل محبط أو لكل من نزلت به نازلة أو لكل من أصابه مصاب، فيها إشارة له: تستطيع أن تبدأ من جديد، تستطيع أن تنسى ما مضى، أن تنظر في أخطائك وأن تنظر في زلاتك وأن تنظر في هفواتك، ثم تعالج في قابل أيامك ما مضى منها، ثم تداوي في قابل أيامك ما كان فيه الزلة وما كان فيه السخطة. نعم، عشر ذي الحجة كشهر رمضان هي إشارة لكل من يريد أن يحقق أملا أو يحقق هدفا أو ينجح في حياته، إشارة له: تستطيع أن تبدأ من جديد، عفى الله عما سلف، الطريق لا زال أمامك. لهذا أحبتي في الله نحن نبين لشبابنا ونبين لأبنائنا ورجالنا أن الحياة كنز، وأن روحك أمانة أمنك المولى تبارك وتعالى عليها، فهي نفخة من روح المولى تبارك وتعالى. فلا تفرط في روحك ولا تفرط في نفسك ولا تيأس ولا تبتئس، فإنما عند الله خير وأبقى، والجزاء على قدر العمل، وبالكيل الذي تكيل به يكال لك، ولا يظلم ربك أحدا. ندعو أبناءنا وشبابنا ورجالنا ألا ييأسوا أبدا من رحمة الله، فباب رحمة الله واسع، وباب كرمه واسع، وباب جوده واسع. فلا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل نفسه بحديدة عذب بها في نار جهنم، أو كما قال أحبتي في الله التائب حبيب الرحمن. أحبتي في الله، نسأل المولى تبارك وتعالى في هذه الأيام وفي تلكم الساعات أن يغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وأن يثبت أقدامنا، وأن يعزنا وأن ينصرنا، وأن يؤيدنا بنصر من عنده وتأييدا من عنده. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم ارزقنا وارزق السامعين والحاضرين جميعا حج بيتك الحرام وزيارة نبيك عليه الصلاة والسلام. اللهم اجعل بلدنا مصر سخاء رخاء آمنة مطمئنة، وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، أو كما قال: أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. والله بركاته. بس أنا كنت أنا وانت ما قلت انا قلت لك لا انا مش نفس. استقيموا للصلاة يرحمنا ويرحمكم الله. استووا واعتدلوا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم. لينوا بأيدي إخوانكم ولا تذروا خرجات للشيطان بينكم. واعلموا أنكم واقفون بين يدي المولى تبارك وتعالى فأروا الله من قلوبكم خيرا. استقيموا يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. أول ما أنت بدأت اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. مشاهدينا الكرام في كل مكان، نقلنا لحضراتكم صلاة الجمعة على الهواء مباشرة من هذه الرحاب الطاهرة من رحاب مسجد الشهيد علي إبراهيم بقرية أبو الغوط، مركز القناطر الخيرية بمحافظة القليوبية. نقلها لكم على الهواء هيثم العشماوي، ومن أسرة المذيعين محدثكم عيد مهني حسن، ونقلها لكم على الهواء مباشرة الزميل المخرج محمد القاضي. ولكم تحيات التلفزيون المصري، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.